كيف الطبيعة في الجنة؟ طبعا في آخر الرسالة عندما أقرأ القرآن من أوله إلى آخره سأجمع الآيات التي تتكلم عن الطبيعة، عن المياه وعن الأشجار وإلى ما يتبع ذلك، كما قال تبارك وتعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان ذواتا أفنان فيهما عينان تجريان فيهما من كل فاكهة زوجان إلى آخر الآيات. في آيات يعني أخرى: مدهامتان، هذه ومن دونهما جنتان ومن دونهما جنتان مدهامتان. طبعا هذه الآيات يعني تفسيرها وبيان معاني هذه الألفاظ سأتركه عندما أقرأ القرآن من أوله لآخره وأجمع هذه الآيات، وآتي بالآيات التي تتعلق بالطبيعة وأجعل لها فصلا. هذه الآية تتكلم عن الأشجار، هذه الآية تتكلم عن الأنهار، هذه الآية تتكلم عن الأزهار، هذه الآية تتكلم عن أمور الفاكهة وإلى ما يتبع ذلك. ولكن هذه إشارة في هذا الفصل إلى الجنة والطبيعة، أن الجنة فيها طبيعة مخيفة جدا، يعني جميلة جدا ومبهرة. إذا في الدنيا ننبهر، في كل يوم نرى مناطق مبهرة في الدنيا، كيف في الجنة التي الله سبحانه وتعالى قال يعني فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وأتوا به متشابها كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. يعني يقول هذا أكلنا منه، يقول لا هذا يعني يشبهه بالشكل لكن الطعم مختلف.